قصة لطيفة حصلت لي في الجيم، مش حابب افتكرها الحقيقة بس هحكيها لكم. كنت رايح الجيم في يوم، وكالعادة واحنا في الجيم بتلاقي واحد يجي لك يقول لك كوتش ممكن تساعدني؟ تقول له من عينيا، وتتكسف وتروح تساعده. فالراجل اللي انا رايح اساعده ده كان بيشتغل ظهر اليوم ده، وكان تمرينة اللات بول داون اللي هو السحب. فوقفت وراه علشان ازق له البتاع بس سنه يفضل يشتغل، فرفع ايده الاتنين واداني بطاطه. ساعتها حسيت ان انا هيغمى عليا، صهد طالع ما تفهمش، تماسيح بصل ميكس غريب من الروايح. حسيت انها دخلت جوايا، وانا شخصيا كنت محتاج اللي يساعدني. فيوميها قلت انا لازم اعمل حلقة عن احسن بيرفيومز تستخدمها في الجيم، ولازم نحكي شوية عن العلم والابحاث بيهايند الموضوع ده. فلازم تبقى فاهم ان في الجيم انت لازم تحط بيرفيوم، اتس نوت ان اوبشن، لازم تحط ديودرنت وبيرفيوم. وما تنساش ان ريحة عرقك انت نفسك ما بتشمهاش بس غيرك بيشمها. انا شفت ناس سي اوز لشركات في الجيم ريحتهم زي الزفت وهم مش واخدين بالهم، وهم يعني مش ناس مرتاحة يعني، تمام؟ فالفكرة كلها ان انت ما بتشمش ريحة عرقك بس غيرك بيشمها، فلازم تجبر نفسك وما تنساش الديودرنت والبرفيوم. بس البرفيوم اللي هتحطها ممكن تقلب عكسي، فخلي بالك. افهم الاول الجيم القصه بتاعته ايه. احنا في الجيم جسمنا بيطلع حراره، فلما جسمنا بيطلع حراره بيبخر البرفيوم اسرع من الطبيعي. من الاخر عامل زي مكبر الصوت، عارف انت مكبر الصوت بالظبط. جسمك في الجيم بيكبر العطر، فانت الحراره اللي بتطلع من عندك بتبقى مبالغ فيها من الجري من الرفع من الكلام ده كله، فكل البالس بوينتس بتاعتك بتطلع حراره، وجسمك بيطلع حراره فيعمل بروجيكشن للعطر او للبرفيوم بشكل كبير جدا. فممكن برفيوم انت تكون بتحبه في الجيم تكرهه، تلاقيه اتعمل له امبليفيكيشن واتحط على ستيرويدز، عارف انت، فتلاقي نفسك ايه انت ما عدتش حابه. فخلي بالك العطور اللي لازم نحطها في الجيم لازم تبقى عطور حمضيه، يعني سايترس، ليمون، برجموت، برتقال، يوسفي، الحاجات اللي هي الحمضيه اللي هي البارتكلز بتاعتها صغيره ولما تطلع في الجيم ما تاذيكش. او حاجات المنتي اللي هي الحاجات اللي هي فيها نعناع، او الحاجات اللي فيها وايت مسك اللي هي المسك الابيض. الحاجات دي هي دي الحاجات اللي ينفع تتحط في الجيم. فانت لو مش عارف النوتات بتاعت البرفيوم بتاعتك فيها ايه، انا هقول لك احسن 10 عطور انا بحبهم شخصيا في الجيم، تمام؟ بس قبل ما ادخل في العطور لازم اعرفك ان انت حتى في العطور دي ما ينفعش ترش، ما ينفعش ترش كتير بالشكل ده، لازم ترش 3-4 رشات بكتير. ونصيحة ابعد عن منطقة الرقبة والصدر، لان وانت بتجري بتشفط هواء، بتشفط هواء وانت مش عايز تتنفس ايثانول، صح؟ فانت في الجيم خليك ذكي في الرش. رش ورا في ظهرك، رش ورا الركبة، رش تحت بطنك، رش في حتت ملهاش علاقة بتنفسك، منطقة تنفسك دي. طيب احسن عطور انا بحبها في الجيم، بحب قوي هوس بلاك اللي هي انسبايرد فيرجن من نيشان هاشيفات، ريحة قوية جدا، بختين بكتير ومنها بتلاقيني منتعش طول الوقت في الجيم. جون لوي امورتال بتاعت ميسون الحمراء ممتازة في الجيم برضو. قنبلة الليمون يوزو بتاع فريجرنس وورلد، قنبلة ليمون حرفيا، دي قريبة جدا من منسيرة ليمون لايم، تمام؟ ترشات انت حاط رش ليمون، تمام؟ ماهر اونر بتاعت لطافة خطيرة جدا، لان تحس ان انت راشش على نفسك موهيتو ليمون نعناع، هي فعلا فيها ليمون وفيها نعناع، التو نوتس دول موجودين فيها، فبتحس ان انت منتعش في الجيم. وعلى فكرة الحمضيات عامة والنعناع بيفوقوك في الجيم، في وقت ما انت تبقى همدان بيفوقوك، فمهمين جدا. 9 AM دايف ريحة فريش جميلة جدا، بص هنخلص فيها قد ايه، فدي خطيرة في الجيم جدا برضو. اوف كورس رير ريف، رير ريف بقى جمع لك ايه، جمع لك البرجموت والليمون والبرتقال، وحتى حاطين لك تين في القاعدة، يعني كلها فواكه، فريحة بس مش فاكهية سويت، هي فاكهية منعشة، اكواتيك، سايترس، فريش، تمام؟ لان احنا قلنا السويت في الجيم ممنوع، الحاجات الخشبية الوودي
ممنوعه، لان تخيل الحاجات دي اساسا البارتكلز بتاعتها كبيره، لما يتعمل لها كمان امبليفيكيشن من عرقك ومن حراره جسمك هتبقى مميته. العود والاخشاب والهيفي سبايسز كل ده ابعدوا عن الجيم تماما تماما، انسان. هاوس ايس اسطوريه الصراحه، جميله جدا ولطيفه جدا. وفي احمد المغربي كاف، جميله جدا برضو في الجيم. افنان سوبريماسي نوت اونلي انتنس، اللي هي دوب بتاع كريد افنتس. كريد افنتس انا بحبها في الجيم، فدي الدوب بتاعها. طبعا ما تروحش تجيب كريد افنتس ب20,000 جنيه ولا ب1200 ريال وتروح ترشها وانت رايح الجيم، فدي خطيره جدا. نوت اونلي انتنس بتاعت افنان. فدي العطور اللي انا بحب استخدمها شخصيا في الجيم. افتكر القواعد الذهبيه، ان انت ما ترشش في منطقه بتاعت صدرك وراسك، ترش ورا ركبتك، ورا كتافك، ظهرك، تحت بطنك، كل المناطق دي. ما ترشش كتير، ما تستخدمش حاجات خشبيه ولا عوديه ولا سويتيه جورماند، ما تحطيش ريحه كراميل وفانيليا وانت رايح الجيم. وفي نفس الوقت اوعى ما تحطش عطر، واوعى ما تحطش ديودرنت، ده مهم جدا جدا، تمام؟ علشان الناس وعشان اللي هيساعدك وعلشان اللي حواليك وعشان نفسك، واخد بالك، ومنظرك وهيبتك، واخد بالك، وانت في الجيم. في عطر نسيت اقول لكم عليه، انا ما جبتوش معايا هنا ويمكن موجود عندي في الشنطه، بحب احطه انا شخصيا لانه بيديني دفعه من القوه غير طبيعيه، بس ما برشش منه كتير، اللي هو بتاع قصه مافرو. قصه مافرو انا ما اعرفش ليه لما برشه بشيل اوزان اكتر، كل مره احطه بروح اشيل اوزان اكتر. فدي برضو من الحاجات، بس ما تكترش منه لانه فيه خشب برضو، تمام؟ فانت عايز تعمل له ميكس مثلا لطيف مع حاجه ليمون نعناع، تعمل لايرنج خفيف، واخد بالك، هتدي لنفسك قوه. دي كانت حلقه الجيم. لو عايز تعرف مصادري منين، اسال شات جي بي تي، اسال كلود، اسال جيميناي، هيقول لك مصادري منين. ولو مالكش في مجال العطور ومش مهتم وعايز تروح الجيم بريحتك زي ما انت كده، فكك مني.